باغي تبيع العقار ديالك؟ ما خاصكش دير هاد ثلاثة الاخطاء. خليك معايا في ال reel، غادي نوريك شنو هما. اول خطأ هو الاهمال الوثائق القانونية فحال شهادة الملكية، وتجيب بزاف الوثائق فحال اوراق ديال الضوء والماء والابراء الضريبي، اهم حاجة. والخطأ الثاني اللي هو l'estimation ديال ال bien ديالك، اللي خاصك تعرف كيفاش estimer مزيان، حيت شي مرات كنشوفو l'appartement قديمة وكيقارنها مع الثمن ديال les projets neufs، هذا خطأ حتى هو كبير. وبالنسبة للخطأ الثالث اللي هو التسويق ديال العقار ديالك، bien sûr كتعطيوهم les gardiens ولا عساس. لا لا، دابا في 2025 ضروري خاصك تعطيها شي agence ولا شي agent immobilier digital، اللي ماشي ضروري نكون انا، mais كاينين بزاف اللي تبارك الله عليهم تيخدموا خدمة نقية. les amis، هذا ما كاين في هاد ال reel، نتلاقاو في ال reel الجاي ان شاء الله. كان معكم ايمو مراني، تهلاو.